السلام عليكم، عاملين ايه؟ رمضان على الابواب والكل بيحضر نفسه للاجواء الحلوه ولمه العيله على سفره عمرانه بالخير. فتعالوا بقى نعمل مع بعض طبق من الاطباق الشرقيه الاساسيه في اي عزومه، وهي الكوبيبه الشامي. مقرمشه من بره ومليانه حشو من جوه، وطعمها فعلا خطير بكل التركات اللي تخليها احلى بكتير من المطاعم. وكمان هقول لكم على طريقتين للتشكيل هتخليها سهله جدا في التحضير. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير كتير، وكمان ما تنسوش تعملوا لي متابعه، وكمان ما تنسوش تعملوا سيف للفيديو لان انتوا اكيد هتحتاجوه في رمضان. واول حاجه في طاسه كده على النار هننزل بحوالي نص كيلو من اللحمه، فيها نسبه من الدهون، وتكون الطاسه سخنه